السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فارس أو فارس كايسبر في فيديو جديد. هذا الفيديو راح يكون unboxing المايك بلو يتي. طبعا هذا المايك من شركة بلو، وشركة بلو طلعت له هذا الاسم اللي هو يتي، فصاروا الناس يسموه بلو يتي. طبعا شركة بلو عندها مايكات كتير تانية زي بلو سنوبول. فهلا حنسوي الانبوكسينج، بس قبل ما نسوي الانبوكسينج بدي اقول لكم مواصفات لهذا المايك. طبعا هذا المايك فيه ميزتين بتخليه يعني كويس كتير في التصوير، في التقاط الصوت. الميزتين هما انه الصوت نقي وسهل الاعداد، يعني تشبكه في له سلك، تشبكه خلاص بيشتغل. فهلا راح نسوي الانبوكسينج. طبعا انا اشتريته من امازون، وعمي الحبيب جاب لي اياه من امريكا. فهلا حنفتحه. هذا المايك تقريبا معظم اليوتيوبرز يعني المشاهير واللي عندهم كتير مشتركين وهيك بيستعملوه. اوكي، هذا السلك تاعه. هاي التعليمات تحت المايك. هاي محتويات الكرتونة والصندوق. طبعا هذا المايك فيه لسه ميزات إله. طبعا شايفين هدول الأزرار، هدول الزرين، هذا تاع إنه إذا بدك مثلا بتحولهم على حسب، مثلا بدك يكون الصوت من هون أو من فوق أو من هذا الجانب بس أو من كل النواحي، هيك بتتحكم فيها. وهاي التعليمات وهذا السلك. هون في الصوت بتعدله، وهون الميوت، وهاي مش عارفة أظن موضوع أو إشي زي هيك. فهذا المايك يعني حيسبب تطور كتير في قناتي. يعني حيخلي الصوت فيها نقي جدا. ممكن استعمله للألعاب وممكن استعمله في هاي القناة. طبعا هون إذا بدك تثبته بهدولا هيك. اوكي، زي ما وريتكم هذا السلك وهي التعليمات وهي البطاقة وهي المايك. وكمان عندنا طبعا هذا الفلتر، أظن إنكم بتعرفوا إيش فايدته، إنه بيشيل صوت الأشياء المزعجة. مثلا عندك مكيف صوته عالي فبيشيل الصوت، ومثلا لما تتنفس، مش لما تتنفس هيك بيطلع الصوت في الفيديو هيك، وهذا بيشيل هذا الاشي. وحرف السين هيك احيانا بيطلع صوته بيشيل في الفيديو. فهذا كان الانبوكسينج، وان شاء الله عجبكم الفيديو. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. مع السلامة.